ديزني دايما بتعرف تبيع الوهم. طول عمرنا متخيلين ان كرتون الكلاب المنقطه ده قصه جميله عن الوفاء وحب الحيوانات، بس لو شلت فلتر الطفوله وبصيت للفيلم بعين تحليليه هتكتشف اننا قدام قصه مظلمه جدا، دراما نفسيه عن النرجسيه المتطرفه والهروب من الواقع وتدمير الذات. فيلم بيوريك ازاي شخصيات عندها مشاكل نفسيه عميقه بتاخد قرارات كارثيه بيدفع ثمنها كل اللي حواليهم. اهلا بكم بسوريا، كوبايه القهوه وركز معايا. وفي بداية الفيلم على طول بيقدم لنا روجر على انه الموسيقار العندليب الافضل رقم واحد بعد رفاعي الدسوقي، بس في الواقع روجر بيمثل حاجة كلاسيكية من الهروب من الواقع. هو شخص فاشل مش قادر يبيع اغنية واحدة من اغانيه وعايش في ضغط مادي، وبدل ما يغير ده بيخلق لنفسه فقاعة من الفوضى عشان تلهيه. وتخيل فوق الفشل دوت يتبنى كلب، ولما كلب يخلف 15 جاره بيحتفل، ولما يرجعوا ب 101 كلب بيقرر يخليهم كلهم. ده محتاج قرض من صندوق الدولة عشان يكفيهم، مش هيكفي. دي مش طيبة قلب او طيبة قلب عادي يعني، ده انعدام مسؤوليه وقرارات انتحاليه لشخص بيغطي على احساسه بالفشل بانه يلعب دور المنقذ، حتى لو ده معناه انه يعيش بقية حياته مديون. يا شوية هوامش، فين الأوردر اللي طلبته يا أنيتا؟ أنا دافع فلوس عشان أستلم بضاعة، مش جاي أشم ريحة دراي فود. قايل لك كلاب لسه مولودة امبارح، مفيش فيهم نقطة صودا واحد، محتاجين وقت يخرب. شغل المماطلة ده ما ياكلش معايا، وإيه المزيكا الرخيصة اللي جوزك الفشل ده بيزيجنا بيها دي؟ فين الكلاب يا راجل يا لو سمحت يا استاذ غوريلا، اقصد كوريلا، الكلاب دي مش للبيع، دي كائنات حيه مش صفقه تجاريه. وبعدين مزجت سابقه عصرها. سابقة عصرها؟ ده أنت مش لاقي تدفع فاتورة الكهرباء يا راجل. بغطي الكلاب دي كويس لحد ما بعد أخده. اما انت وليه يا كوريلا مش مجرد شريرة كرتونية، كوريلا هي التجسيد الحرفي للمكافيلية والنرجسية المتطرفة. شخصية شايفة ان كل حاجة في الكون سواء بشر او كائنات هي مجرد ادوات لخدمة الايجو بتاعها وتلميع صورتها الاجتماعية. ازمة حياتها كلها مش سلطة ولا فلوس، ازمتها هي المظاهر، استعدت تدمر حياة ناس وترتكب جرائم بس عشان تلبس بالطو يرضي غرورها. ولانها شخصية نرجسية دايما بتعزل نفسها عن الشغل زي خطف الكلاب، وتأجر ناس معدومة الكفاءة عشان لما الخطة تفشل تلاقي حد ترمي عليه اللوم. أنا عايز أفهم أنا بدفع فلوس لمين؟ مشغلة معايا شوية مواطنين ذهنيا سايبين الشغل وقاعدين تتفرجوا على التلفزيون والكلاب بتهرب منكم، وبعدين أبقى شغالوا حاجة عدلة زي ايش سيوريا معايا؟ يا شوية. يا كوريلا، الوضع على الارض مختلف. الكلاب دي متدربه تدريب تكتيك عالي جدا، احنا لازم نقلد الارجنتين ونجيب الفات طبل لنا عشان نكسب. دول بيعملوا كمان في الضلمه. قلت له اخطفك قال لي خد، دي مش كلاب. طب والبالتو بتاعي لازم يجهز النهاردة، لو ملقاش الكلاب دي هعمل من الجلد بتاعكم بالتو. اتحركوا. في النهايه كرتون الكلاب المنقطه بيعلمنا رفق بالحيوان، وبيعلمنا ان القرارات العاطفيه اللي من غير دراسه زي قرارات روجر بتخلق كوارث. لو عجبك التحليل السيكولوجي دوت اخبط اللايك وصلي على النبي واشترك في سيوريا وسلام.